عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا شباب، اليوم عندنا فيديو لعبة Clash of Clans، سلسلة من الصفر. طبعا شباب، اليوم عندنا لعبة Clash of Clans، واليوم شباب الحلقة التاسعة، مدري الحلقة العاشرة. طبعا اليوم شباب احنا مستمرين بالسلسلة ان شاء الله. هنا عندنا شباب، مثل ما شفتوا قبل، like وترى تفعيل الاشعارات. خلينا نبدي بالفيديو. okay شباب، طبعا بالحلقة اللي راحت اتذكر طورنا قاعة المدينة، طورنا بعض الجيوش. فمثل ما تشوفون عندنا هنا طورنا برج الساحر. طبعا شباب، انا جاي اشوف السلسلة ما لها دعم، يعني ما يعني متروك، يعني احس انتم ما جاي تدعموني الها، يعني فانا يعني كلش احب السلسلة. فاليوم شباب ان شاء الله راح نسوي clan. يعني شباب، اليوم انا مسوي clan بقريتي ذيك، بس ما يعني اقدر اطبلها. هسه اشوفكم اياها. اول شيء اكتب اسمها، يعني اكيد يعني اسميها شباب كل التعليقات. اليوم شنو اسمي قريتي؟ مثل ما شباب، هنا عندنا يسمونه ال clan، بس انا ما ادري ليش طالع، والله ما ادري، انا اطلع كل ساعة واطب. فاليوم شباب، ان شاء الله باذن الله راح نسوي clan جديد وياكم شباب. فقبل ان نبدا، like، ترى فيديو. طبعا شباب، يعني هذا يعني اقل من 7 حلقات وصلنا يعني 250. يعني اشكركم على الدعم، يعني ببقى شلون اوصل 300، فاشكركم كلش اشكركم. فيلا نبدي بالفيديو. هنا عندنا شباب، الحلقة اللي راحت طورنا الساحر، برج الساحر، وطورت رمي السهم. فاليوم راح نطور هذا يا رجال. شو عندنا شباب؟ okay، ونطور هنا عندنا، لا ما عندنا شيء. هنا عندنا هذا يحتاج تمكين. طبعا شباب، انصحكم تطورون المعسكر الجيش، وانا ايضا راح نطوره. okay، نطور المدفع، هذا المكسل، ونطور هذا شباب المكسل. والله ما ادري شباب شو اسوي، والله ما ادري شو اسوي. المهم شباب، ايش نسوي؟ ما مهتمين ذني مناجم. شباب، معسكرات اهم شيء، معسكرات. فراح اطور اثنين، نطور. okay شباب، يلا نطب الفيديو. Okay شباب، فراح نهجم لنا فد هجمة. فقبل كل شباب، راح نطلب لنا من اي clan دعم. okay، المهم شباب، نريد كلانات قوية. طبعا ان شاء الله نوصل clan. طبعا clan تعبانين هذا ابو الشيوخ اللي يعرفه. عندنا قناة كبيرة شباب، راح احط لكم رابطها بالوصف. نطب هذا، نطلب اي شيء نطلبه، بس يعطينا بالون شباب. اكيد يا اخي يعطينا بالون، مش يعطينا بعض شباب. اعطانا بالون، شفتوا شباب؟ اعرف كلهم يعطونا بالون، ما مستحيل احد يعطينا hawk، يعطينا هاي Valkyrie، مستحيل، مستابع مستحيلات، يعني اكو مرات. فان شاء الله باذن الله اليوم راح نسوي clan. فيلا راح نهجم هجمه. تمام شباب. لا شباب، انا مسوي هجمه. شوف شباب، هذا عنده دفاع جوي وعنده برج ساحر، فهذا مستحيل هاي يسمونه نفوز عليه شباب. والله ما ادري شو اسوي. المهم ناخذ موارد ونطلع، حتى لو ما ناخذ نجمه. اول شيء راح نهجم من فوق، من هنا. تمام، من هنا، حلو، من هنا، حلو. اهم شيء الدفاع الجوية، حلو. نحط غيلان، غيلان نوزع شباب، بس خلينا ننصي الصوت. okay، نصيتها كلها شباب. okay، فراح نوزعهم هنا. تمام، نوزع هاي وهاي، حلو. بس هذا لا، اي حلو شباب، حلو. بس احنا يعني يمكن راح نمسحها كله، والله ما ادري شو. اي والله شباب، طبعا موارد هذا هواية، يعني يجوز نمسحها يعني. okay شباب، استراتيجية ناجحة 100%، يعني كلش سهل. يريد ياخذها غيلان وبالون، واذا تريد ياخذ دعم، دعمها 100 يعني شباب، حلو. okay، مسح. اوه حلو، طول فلوس، حلو شباب. بس عشان احنا ناخذ من هنا من القاع. اوه، احنا عندنا ايش يسمونه ذهب، حلو. هسه احنا صرنا max، هسه احنا صرنا max، يعني فلوسنا max. انا كل ساعة max شباب، يعني فلوسنا. Okay شباب، فهسه راح نسوي يسمونه قبيلة. اول شي شباب، شنو رايكم اسمي اسم القبيلة؟ شباب، اكتبوا لي بالتعليقات شنو اسمي اسم القبيلة. اذا يعني عجبتكم اسم القبيلة اكتبوا لي بالتعليقات شباب. شباب، راح افكر شو اسميها وارجع لكم. Okay شباب، طبعا شباب عرفت شنو اسميها، اسميها clan المتابعين شباب. والله عجبني، يعني اسميها clan المتابعين. اذا تريدون اغير القبيلة عادي، مو مشكلة. Clan المتابع. Okay، متابعين. Yep، سوينا اسم ال clan المتابعين. اذا تريدون انا حخلي واحد من عندكم قائد مساعد، واكتبوا لي بالتعليقات ايضا غير شعار القبيلة، خليها على شكل شباب، يعني لازم اخليها في شكل، خليها شكل نار. لا شباب، نار انا مسويها بقبيلتي ذيك. سوي هاي يا شباب، والله هاي حلوة شباب. نسوي بعد شو نسوي؟ يا لون نسوي اصفر. والله شباب لا يقلع اصفر. شباب، شوف شنو بعد شكو. لا لا، هذا عجبني شباب، عجبني هذا. كيف نسوي هذا؟ نوع القبيلة يمكن أي أحد انضمام، نسويها دعوة. لا لا، أي أحد انضمام. معدل تكرار الحرب دائما. شباب، أكمل القبيلة وأرجع لكم. okay شباب، بس بعد هنا شباب، يعني ركز على قاعة المدينة. يعني قاعة المدينة مالتي راح اسويها مستوى 5، فاللي لا شباب شوية سويها مستوى 5 على قد مستواي. okay، قبيلة ملامة للعائلة نسويها شباب، ملامة للعائلة سويها ملامة للعائلة يا شباب. لا يعني سويها مهم عادي، مو مشكلة. موقع القبيلة دولي. okay، بأي دولة يعني. العربية لغة التحدث، المحادثة العفو. okay، اول شي شباب دوري حروب القبائل مهم شباب، مهم ناخذ دوري. حروب القبائل ايضا يعني شباب، التبرع النشط في التبرع مهم. يعني انا دائما اطلب دعم، اكو ناس ما يسوون الهاي، ما هاي يسوون الدعم، ف راح ندفع 40,000. okay شباب، العيون القبيلة ادفع. ها شباب، okay ان شاء الله اسوي العائلة. okay المهم شباب، okay شباب سوينا clan المتابعين. okay شباب، المهم شو مكان نسوي له هاي العلامة حتى نخاف نضيع ما ادري شنو. okay شباب، هسه انا سويت clan، فانتظركم بالحلقة الجاية ان شاء الله انتم موجودين. okay، فهنا عندنا شباب، يعني انا ما اريد ابوق هاي يسمونه، يمكن اقدر ناخذ. وشباب نحط archer هنا، نحط archer هنا. okay ها هي نجحت. لا شباب، احنا خسرانين 100%. okay بس نفيش دني اللي يسمونه الثكنات. يلا شباب، يعني القرية الليلية يعني مو مثل يعني القرية هاي القرية العادية شباب، لأن يعني مو لها اهتمام هواي. أشوف أكثريتهم يعني الناس يعني مو كلش حلوة. 24 أخذت 30، يعني مو كلش حلوة. بس أما القرية اللي هاي العادية okay، فيعني تحس بيها هاي هواية يسموها اهتمام، يعني أهتم بها أنا. okay، فإن شاء الله انتظروا بالحلقات الجاية. طبعا هنا يسمونه يحتاج إلا 5 لواعيب يلا أسوي يسمونه حرب. فهنا شباب، ان شاء الله بالحلقه الجايه اشوفكم، انتظركم انتم موجودين بالهاي. فاحط لكم يسمونه clan متابعين level 1. طبعا شباب هنا عندكم اذا تريدون تسوون قوانين، هنا عندنا شباب هاي القوانين، دوري حروب القبائل، متبرع في النشط، وعندنا 1000 كاس و200 كاس في القرية الليلية، 5 مستوى 5. تطلقوا لها صورة وحفظوها. عود روح شباب، ما كتبنا الوصف شباب والله، بعدين شباب عود برايك ما اكتب الوصف. فخلنا نهجم الهجمة الثانية وندور لنا خصم وارجع لكم. شباب هذا لازم نهجم عليه، بس هذا الدفاع الجوي شباب. انا بمشكلة بس احط البالون هنا يروح على archer، برج ال archer هذا. شوفوا شباب هاي كسرة، هاي كسرة بس يعني والله شباب مهم شباب. ان شاء الله ما يروح على برج ال archer. okay nice nice nice، نجحت الهجمة. ارمي هواي، ارمي مليار. نحط هنا دفاع جوي هنا نحط. okay شباب، شوفوا شباب بسرعة دمره. yes احنا فزنا، فايزين 100%. نحط نوزعهم دول الغيلان. okay ولو مدفع ينهيهم نهي الغيلان شباب. ف يعني استراتيجية ناجحة. okay شباب، فاذا تريدون حفظوها يعني 16 وهاي easy يعني. بالنسبة لل town 5، يعني town 5 4 3، يعني لل town 4 5، هاي الاستراتيجيات مال البالون مال البالون يم استراتيجية مال البالون والغيلان. هاي الاستراتيجية، مو تحط لي ساحر شباب، الساحر ما يفيدكم والله. شو انا جربته، حتى لو هذا الساحر اللي يسمونه المطور هذا اللي ضافوه بالتحديث الجديد. okay ما عنده يسمونه مال جوال. طبعا شباب انتوا صرفتوا جوال ولا لا؟ والله ما ادري، كل واحد عنده حساب اكتبوا بالتعليق. طبعا اكثريتكم جابوا على اساس لما حد يدعم ليش شباب والله ما اعرف. okay خلصنا، يلا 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 يا جماعه، يلا ببقى بس البانان. يلا من يفوز الغيلان؟ شكلي الغيلان. لا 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 البانان. اي والله الغيلان شباب، الغيلان كله صار يعني. okay ففزنا 3 نجوم 100% شباب، يعني مثل هذا الذهب. okay شباب، بس شباب مع السلامه.